ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، حيا الله إخوة الفاضل، أسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك يجمعنا يوم القيامة في جنته دار مقامته. اليوم بإذن الله تعالى ننهي ما بدأناه من منظومة أصول الفقه، الجزء يعني المقرر أقصد، وهذا الجزء ما سنمتحن فيه في الفصل الدراسي الأول، ثم نتوقف بإذن الله تعالى للمراجعة والامتحانات، ثم نستأنف بعد الامتحانات إن شاء الله الفصل الدراسي الثاني. فكنا قد تكلمنا عن أنواع الاستدلال وأدلة الاستدلال، وانتهينا أعتقد من المصالح المرسلة. ليس بعد فسنكمل هذا البحث بإذن الله باختصار حتى نهايته، ثم نقف ويكون إلى هذا الموضوع الامتحان. تعرفون تقسيم الدرجات أم لا تعرفون؟ طيب، هناك 80 درجة على الامتحان الذي في نهاية الفصل الدراسي، يعني ستمتحنون بإذن الله في الموعد المكتوب على لوحة الإعلانات. من كم درجة؟ من 80 درجة. طيب، المادة من 20. طيب، أين ذهبت 20؟ 10 درجات على الحضور، و10 درجات أخرى على امتحان أعمال السنة. جميل. اتفقنا مع الإدارة على أن الامتحان الذي امتحناه سويا كان كالتدريب لكم، لأن الدرجات يعني حتى أكون أمينا معكم ليست كما ينبغي، فنريد أن نعطيكم فرصة أخرى، واستعدلنا لأنكم ربما كنتم لا تعرفون تقسيم الدرجات. فالمرة القادمة بإذن الله آخر مرة، وستكون امتحان أعمال السنة. فهمنا أم لا؟ لم تفهم. المرة القادمة ستكون امتحان. مفهوم الكلام؟ الأسبوع القادم، نعم، يوم الاثنين سيكون امتحان من كم درجة؟ لا، من 10 درجات ستكون على أعمال السنة، والامتحان سيكون في كلا المادتين، في وقت المصطلح مصطلح، وفي وقت الأصول أصول. جميل. وسيكون امتحانا شفهيا، سيكون هناك تقسيم مجموعات، وكل طالب يدخل يسمع وينصرف. اتفقنا؟ بالنسبة طبعا لمصطلح الحديث. أما بالنسبة لأصول الفقه فسيكون هناك امتحان تحريري. أصول الفقه سيكون هناك امتحان تحريري. هل في هذا إشكال؟ من عنده إشكال؟ تفضل. في ناس في الحديث والفقه جاوبوا كويس في الامتحان كويس، فممكن هم الناس اللي ما جابتش درجات كويسه ممكن تمتحن، اللي جاب درجات كويسه مش مشكله. من أجاب يمكن أن يجيب مرة أخرى، من لم يجب تعتبر هذه فرصة بالنسبة له، لأن الأسئلة ستتغير، فلا يمكن أن أزن ما قد كان على الأسئلة الماضية بنفس وزن درجات الأسئلة الجديدة. بالنسبة للمصطلح الحديث يعني منظومة بس، اسمها المنظومة بس. مصطلح الحديث تسميع المنظومة فقط. ها؟ جاء الفرج. ها؟ طيب، الحمد لله. طيب، الأصول هل هناك من إشكال؟ نبدأ في تكملة الدرس. حفظ القواعد بس الأصول برضه؟ قواعد بالأدلة، يعني كل ما تكلمنا به وأعطيناه أنت مطالب به، ممكن أن تسأل به. هل من إشكال آخر؟ طيب، الإخوة في القاعات الأخرى لو أحد عنده إشكال يكتب ورقة ويرسل به. هتبقى 10 درجات في
10 درجات على الحضور بس. والحضور مثبت عند الإدارة ليس معي، فعليكم على الإدارة. اتقوا الله في الإدارة. نعم. اللي قدم الحساب طيب هم سيتصرفون. طيب. قال الشيخ رحمه الله: وحجة التكليف خذها 4: قرآننا وسنة مثبتة، من بعدها إجماع هذه الأمة، والرابع القياس فافهمن. تكلمنا عن أنواع الأدلة، فأولها وسيدها هو القرآن. والقرآن كلام الله تعالى المتعبد بتلاوته، الذي تكلم به حقيقة بصوت وحرف مسموعين، وهو حجة بالإجماع. ودللنا على ذلك بقول الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وبينا أن البرهان هو الحجة، فالقرآن حجة بمعنى أنه يستدل له أو يستدل به. أحسنت، يستدل به يعني هو حجة، ما جاء به حقائق مسلمة. اتفقنا؟ ويستدل بنا. أنظر إلى الشيء الذي يريد أن أثبته، فأنظر على دليل له من القرآن، لأن القرآن مصدر للتلقي، مصدر، لأنه مصدر للنور وأنا أخذ منه. جميل. أما القسم الثاني أو الدليل الثاني المتفق عليه أيضا هو السنة. قلنا السنة الطريقة، سواء كانت سنة حسنة أو قبيحة. وفي الاصطلاح هي قول النبي صلى الله عليه وسلم، أو أفعاله، أو تقريراته، أو صفته الخلقية، أو صفته الخلقية. ثم دللنا على ذلك بقول الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبته: وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا هو الدليل، أو هذا هو المصدر الثاني من مصادر التلقي. أما المصدر الثالث فهو الإجماع، وهو أيضا متفق عليه، وهو في اللغة العزم والاتفاق. أما في الاصطلاح فما ذكرناه سابقا في تعريفه أنه اتفاق المجتهدين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في أي عصر من العصور على حكم شرعي، وهذا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. ودللنا على أنه حجة بقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله. فدلت هذه الآية بمفهوم المخالفة. أرجو عدم فتح الباب هذا مرة أخرى أثناء الدرس. دلت هذه الآية بمفهوم المخالفة على أنه في حالة عدم التنازع فإن الاجتماع هذا في حد ذاته حجة، أليس كذلك؟ بل يعني قول الله: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء، يعني متى يتم الرد إلى كتاب الله وإلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم؟ عند التنازع. أما إذا حصل إجماع فالحمد لله. جميل؟ هذه يعني من أقوى الأدلة على الإجماع. الأمر الثاني أن الله تعالى قال، وهذا استدل به الإمام الشافعي رحمه الله، قال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقوله تعالى: ويتبع غير سبيل المؤمنين يدل على أن سبيل المؤمنين حجة، وسبيل المؤمنين طريقتهم وكلمتهم ورأيهم. وكذلك قوله تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. وسطا أي عدولا، عدولا يعني أصحاب حق. وهذا في غالب الأمة، أو في غالب اجتماع الأمة في
العصور. أما في بعض العصور حصل تنازع وتفرق، لكن لا تزال طائفة على الحق، لا تزال طائفة على الحق، وهي الأعلم والأهدى والأقرب بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. أما في السنة الدليل على الإجماع من السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما رآه المسلمون حسن فهو عند الله حسن. وهذا حديث بإسناد حسن رواه أبو داود. ما رآه المسلمون حسن فهو عند الله حسن، وإسناده حسن. جميل. وهناك حديث ضعيف لا يستدل به، وهو: لا تجتمع أمتي على ضلالة. هذا ضعيف لا يستدل به. متى يكون الإجماع حجة؟ بينا كل هذا الكلام مراجعها، أنا فقط أربط ما مضى لأجل أنه قدم. أرجو عدم فتح الباب، أغلق الباب. تمام، أغلق الباب يا شيخ. الإجماع حجة. لماذا؟ لأن الإجماع دلت عليه السنة ودل عليه القرآن. نعم. بالنسبة للحديث لا تجتمع أمتي على الضلال، صحه الباني في كتابه. إذا هو فيه ضعف، بعض العلماء حسنه وبعضهم ضعفه، لكن الرجح انه ضعيف. هذا هو الرجح. طيب، الإجماع يكون حجة بشروط. الإجماع يكون حجة بشروط. ما هي هذه الشروط؟ أولا، أن يكون الذي دخل في هذا الاجتماع مجتهد. يعني اجتماع العلماء عموما حتى لو كانوا غير مجتهدين لا يسمى إجماعا. إجماع لابد أن يكون اجتماع مجتهدين. الأمر الثاني الإسلام، وهذا طبعا لا شك فيه. الأمر الثالث العدالة، هذا من باب أولى. الأمر الرابع أن يكون من جميع المجتهدين وليس من بعضهم، خلافا لابن جرير الطبري. كذلك أن يكونوا أحياء موجودون. يعني حتى نقول أنهم في العصر الفلاني حصل منهم إجماع، فمعناه أنهم كلهم تعاصروا وهم أحياء وليس بأقوالهم في كتبهم ورأيهم التي عند تلامذتهم ونحو ذلك. كذلك لابد من انقراض عصر هؤلاء المجتهدين، وهو موضع خلاف، والصحيح أنه لا يلزم انقراضهم. يعني يمكن أن يحصل إجماع في عصرهم قبل أن يموتوا، هذا يمكن لا بأس به. طيب، ما الأمور التي تترتب على الإجماع؟ يعني الإجماع له شروط وتترتب عليه أمور، وهذه قد أمليناها لكم سابقا، صح؟ طيب، أولا يترتب على الإجماع وجوب الاتباع، أن تتبع هذا الأمر المجمع عليه. كذلك يترتب عليه رحمك الله أن هذا القول الذي خرج بعد الإجماع لا يمكن أن يخالف نص أو سنة. طيب، لو خالف نص أو سنة، لو وجدنا بعد التفتيش أنه يخالف نص من كتاب أو من سنة، لا يؤخذ به ولا يسمى إجماع. فهمتم؟ الأمر الثالث الذي يستصحب في الاجتماع أو في الإجماع أنه لا يمكن ردة هذه الأمة، بمعنى أنه لا يمكن أن تجتمع الأمة على باطل، لابد أن يبقى فيها الحق إلى قيام الساعة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خالفهم، وفي رواية لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، أو إلى قيام الساعة. في رواية أخرى هم بالشام، كذلك لا يمكن أن تضيع الأمة نصا من كتاب أو من سنة. لا يمكن أن يكون الحق موجود في نص من النصوص ويضيع هذا النص، لأن الله حافظ على هذه الأمة دينها. قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإن له لحافظون. ثم انتقلنا بعد ذلك للدليل أو المصدر الرابع، وهو القياس. ثم بيناه في اللغة أنه التقدير، وفي الاصطلاح لأنه إلحاق فرع بأصل. يعني هناك أصل يلحق بفرع، لماذا؟ لوجود علة جامعة، ويؤخذ منه
الأركان يؤخذ من هذا التعريف أركان القياس. يعني لو سئلت في الامتحان أو في أي وقت ما هي أركان القياس، لا تظن أننا أتينا بجديد أو أننا أتينا بشيء يستحيل حله. لا، الأركان هي ما يقوم عليه الشيء. على أي شيء يقوم القياس؟ أحسنت، لابد أن يكون هناك أصل، لابد أن يكون هناك فرع يلحق بهذا الأصل، لابد أن تكون هناك علة تجمع بينهم، أليس كذلك؟ فسميها أركانا، سميها أساسيات، سميها تعريف القياس، سميها كما شئت. ولابد كذلك من حكم، لابد كذلك من حكم. بعد العلة هناك الحكم، بمعنى أننا لو قلنا أن النبيذ يلحق بالمسكرات، ما هو الأصل؟ المسكر. ما هو الفرع؟ النبيذ. ما هي العلة؟ الإسكار. لو وقفنا ما استفدنا شيئا. نحن نعمل هذه العملية لأجل أن نصل إلى الحكم. ما الحكم في الشرع؟ حرام. أحسنت. فلا بد من نتيجة، يعني عندنا أساسيات ونتيجة. النتيجة هذه تبنى على هذه الأساسيات. فنتيجة أن الإلحاق هنا صحيح بسبب أن العلة واحدة، النتيجة أن الحكم واحد. فما دام أن المسكرات محرمة يكون ما ألحق بها محرم مثلها، لأن الشرع كما أخذنا في القاعدة لا تنسوها، الشرع لا يفرق بين أحسنت ولا يسوي بين المختلفات. والدليل على ذلك لو سألتك ما الدليل؟ لا تحك رأسك، استحضر دليلا. قل هل يستوي الذين يعلمون الذين لا يعلمون؟ ألا يصلح هذا دليلا؟ يصلح. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى يخاطب عقلك، فاعتبروا يا أولي الأبصار، فاعتبروا يا أولي الألباب ونحو ذلك. فلا يستوي. والدليل أن الله سبحانه وتعالى يخاطب مثلا منكري البعث بما يرونه: أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى، هذا هو الجواب، وهو الخلاق العليم. فالله سبحانه وتعالى يخاطب عقلك أن تستخدم هذه الأداة التي أعطيتها، لا في أن تزين بها دماغك، لا في أن يعني تستخدمها في فهم النصوص وفي فهم الأحكام وفي فهم كيف تستنبط هذه الأحكام من أدلتها الشرعية. فكون الله سبحانه وتعالى يعني يجعل لك هذه النعم ثم يأمرك بالتفكر والتدبر، هذا معناه أنك ينبغي أن تستفيد من هذه الأداة. فاستفاد بها العلماء في القياس، لأنهم ينظرون إلى الأشياء المتماثلة يكون لها نفس الحكم، المختلفة يكون لها أحكاما مختلفة، يكون لها أحكاما مختلفة. أدلة القياس من القرآن قوله تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. والميزان ما توزن عليه أمور الناس وتقاس، ما توزن عليه أمور الناس وتقاس، سواء كانت أمور مادية حسية مثلا الفواكه أو الأشياء التي يحتاجها الإنسان فيشتريها من البضائع ونحوها، أو أمور معنوية، أمور معنوية كأحكام شرعية وأدلة تفصيلية وعلل لفظية ونحو ذلك. طيب، الأدلة التي فيها الأمر بالاعتبار والتدبر قوله تعالى: واعتبروا يا أولي الأبصار. كذلك قوله: وضرب لنا مثلا نسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. حتى قوله تعالى: أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. فقايس الله هنا على 3 أشياء: أحياء الأرض الميتة، كذلك الشجر الأخضر بعث منه نارا. فالشجر الأخضر هذا يدل على الحياة أم لا؟ كون الله يخرج منه النار التي هي سبب الجفاف والموت، فالحياة عكس الموت. كذلك الرطوبة والليونة واللون الأخضر عكس الجفاف والقسوة والرماد أو اللون الأسود. فالله قايس بين هذه الأمور ووازن بينها
ليبين أن الذي قدر على ذلك جل وعلا يقدر على أن يخلق الإنسان وأن يعيده بعد أن يكون ترابا. كذلك بين السماوات والأرض وقدرته على إنشاء هذا الكون الرائع النظم البديع المثال الذي لا يمكن أن يوجد أحد يقدر على مثل هذا الفعل. فمن قدر على إحياء هذه الأشياء الميتة والاستفادة منها وتمكين الإنسان ليستفيد منها قادر على أن يحيي الأموات، وهذا من القياس الذي بينه الله سبحانه وتعالى ودرب عليه عباده وشرعه لهم. كذلك من السنة حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا جاء للنبي صلى الله عليه وسلم فقال إن امرأتي ولدت غلاما أسودا، فقال هل لك من إبل؟ قال نعم. قال ما لونها؟ قال حمر. قال فهل فيها أورق أو من أورق؟ قال نعم. قال فكيف ذلك؟ قال لعله نزعها عرق. فقال كذلك نزعه عرق. ورد عليه صلى الله عليه وسلم بذلك. الرجل الذي أتى للنبي صلى الله عليه وسلم قال أذن لي في الزنا يا رسول الله. فماذا رد عليه النبي صلى الله عليه وسلم؟ أحاله إلى عقله. يا أخي لا تتكلم في الدرس. أحاله إلى عقله. قال له أترضاه لأمك؟ أترضاه لأختك؟ وهكذا. فبهذا يبين لنا النبي صلى الله عليه وسلم كيف نستخدم عقولنا في فهم النصوص لا في معارضة النصوص والاتيان بما يخالف شرع الله سبحانه وتعالى بحجة أن هذا هو التنور وهذا هو التعقل وهذا هو الطريق الذي فيه رجاحة العقول، وما هي والله بعقول راجح، بل الذي يتنكب طريق الله ويتركب الأدلة الساطعة الناصعة هذا في عقله مقال، في عقله مقال، لأنه جعل على عقله غشاوة وعلى قلبه غشاوة، فليس له من بعد الله أحد والعياذ بالله. الصحابة رضي الله عنهم قاسوا لما قالوا رضي النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر لديننا أفلا نرضاه لدنيانا، هذا نوع من القياس. كذلك كما بينا أن الشريعة لا تفرق بين المتماثلات ولا تساوي بين المختلفات. شروط القياس كما ذكرنا لكم سابقا وهذا من باب المراجعة: أولا أن يكون الأصل المقيس عليه ثابتا غير منسوخ. هذا منطقي، كيف تقيس على أمر منسوخ؟ الحكم نسخ وانتهى، فكيف تقيس عليه؟ الأمر الثاني أن تكون العلة معقولة وموجودة في الفرع، فلو فرعت فرعا من أصل لابد أن تكون العلة موجودة، وهذا أحد أركان أصلا القياس. كذلك لابد أن يتساوى حكم الأصل مع الفرع، وهو كذلك من الأركان. الأمر الرابع ثبوت العلة بنص أو إجماع، لابد أن تكون هذه العلة علة شرعية، يعني العلة في الخمر لونه، العلة في الخمر رائحتها، العلة في الخمر وزنها، يعني وجدنا شيء له نفس وزن قارورة من الخمر فيكون هذا الشيء محرم لأنه بنفس وزن قارورة الخمر؟ لا، العلة ليست بالوزن ولا باللون ولا بالرائحة، بل العلة في الإسكار. فهمتم؟ فلابد أن تكون العلة دل عليها دليل، العلة دل عليها دليل. مثلا الخامس تعدي العلة، بمعنى أنها تصلح في هذا وفي غيره. يعني هل يجوز أن يقول الإنسان النبي صلى الله عليه وسلم رجل، النبي صلى الله عليه وسلم مسلم، النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين 9 نسوة، وأنا رجل مسلم أجمع بين 9 نسوة، هل يجوز؟ لماذا؟ مع أنه وضع علة، قال هو رجل وهو مسلم وهو متزوج ب9، والعلة هذه تنطبق عليه، فلماذا لا ألحق بالأصل؟ نقول له لأن العلة التي من أجلها تزوج النبي صلى الله عليه وسلم منتفية في حقك، فالعلة غير متعدية، بل هي من خصوصيات النبي صلى الله عليه وسلم، هي تتعدى لك فقط فيما دون الخمس، أما ما فوق 4 الحرائر فلا تتعدى في حقك. فهمتم؟ كذلك لو قاس إنسان مثلا على أن
النبي صلى الله عليه وسلم كان يواصل في الصيام، وهو كما بينا رجل وهو مسلم، وهو صلى الله عليه وسلم قد فعل الوصال. فأنا لأجل أنني رجل ولأجل أنني مسلم سأفعل ذلك. نقول له لا، ليس الأمر كذلك، لابد أن تكون العلة متعدية. طيب لو قال إنسان النبي صلى الله عليه وسلم رجل، النبي صلى الله عليه وسلم مسلم، النبي صلى الله عليه وسلم صام، وأنا رجل مسلم سأصوم، نقول له نعم هذا قياس صحيح، ولا تحتاج إلى القياس لأنك أمرت أصلا بالصيام. لكن نفرض أنك ستستخدم القياس، العلة متعدية لأنها ثبتت بنص. ما هو النص؟ قول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. فبما أنها قد ثبتت إذن هي في حقك تثبت، صح ولا لا؟ لابد أن تكون العلة منصوص عليها، وتكون العلة هي مدار الحكم وليست علة جانبية كما ذكرنا في مثال الخمر مثلا، لون الخمر أو رائحتها أو وزنها أو القارورة التي وضعت فيها، نوع القارورة زجاج ولا من مواد أخرى ونحو ذلك. طيب من كذلك الشروط ألا تخالف العلة نصا أو إجماعا آخر، يعني ألا يكون هناك تعارض بين العلة مع نص آخر حتى وإن ثبتت بنص. هناك كتب أفردت أدلة العلل، الأدلة المختلف فيها وناقشها العلماء كثيرا. من هذه الأمور التي هي من الأدلة أو من مصادر التلقي أو مصادر الأدلة المختلف فيها قول الصحابي. ثانيا الإجماع السكوتي، مثل أن يقول المجتهد قولا أو يفعل فعلا ويسكت الآخرين عنه، فقالوا هذا القول حجة أم ليس بحجة أو نتوقف. اختار شيخ الإسلام أن يرجع إلى ملابسات المقال كما بينا، لأن السكوت قد يكون عن رضا أو عن إنكار أو عن خوف في مقال، فيرجع إلى أحوال السالكين، فإن دلت القرائن على أنه إجماعا فنعم، وإلا فلا. قد يهدد عالم مثلا كما قد فعل في زمن الإمام أحمد، هدد بعض العلماء فقالوا بخلق القرآن لأنهم اضطروا إلى ذلك، فلا يقال أنهم أجمعوا مثلا. لماذا؟ لأن ملابسات الأحوال تبين أن هذا لم يكن برضاه، وهكذا. ثالثا وهو المصدر من مصادر التلقي المختلف فيه الثالث، إجماع أهل المدينة بخصوصهم، كما يرى الإمام مالك، وهذا رأي الإمام مالك وليس رأي الجمهور لا يرون ذلك، لكن الإمام مالك يرى هذا. وشيخ الإسلام يعني حرر المسألة فقال بطريقته الفذة في تحديد موطن الخلاف وتقسيم الأمر، فيتبين في النهاية أنهم غير مختلفين. يعني إن قلت لك مثلا الشمس تخرج من هنا وأنت تقول لي لا الشمس تخرج من المشرق، أقول لك الشمس تخرج من هنا وأنت تقول لا الشمس تخرج من المشرق، فأمام الناس نحن مختلفان. لكن لو جاء إنسان حكيم وعاقل قال لك إن كنت تقصد بقولك هنا المشرق فأنتما متفقان، انتهى الخلاف، صح ولا لا؟ فهذه طريقة شيخ الإسلام، وهي طريقة فذة رائعة جدا تبين علو كعبه في العلم وما فتح الله عليه به من الفقه والرأي السليم. فقال عمل أهل المدينة لا يخلو من أقسام، أما ما جرى مجرى النقل كنقلهم المدة والصاع النبوي هذا حجة. لماذا؟ لأن هذه الأمور خرجت من عندهم وتعاملوا بها في أسواقهم وبيعهم وشرائهم، فهم أدرى الناس بها. يعني الصاع هذا هل يمكن أن يتغير مثلا عند أهل المدينة؟ لا، هم أصلا يبيعونه ويشترونه ويستخدمونه يوميا، هو أمر مسلم به. كذلك في القسم الثاني قال الإجماع القديم قبل مقتل عثمان، لأن قبل مقتل عثمان لم تكن هناك فتن ولم تكن هناك مؤامرات ولم تكن هناك مقاصد يعني من
بعض الذين ينتسبون للدين زورا لهدم الدين، وبسبب أن الإسلام كان يعني ذا شوكة قوية وقرب عهد النبوة ونحو ذلك، فكانت الفتن يعني ليست كما هي في عهد عثمان رضي الله عنه مع صحابة نبينا صلى الله عليه وسلم. فالإجماع القديم حجة فعلا، لأنهم لم يختلطوا غيرهم، لم يسافروا، معروف أنهم موجودون في المدينة وقولهم واحد وهكذا. الأمر الثالث أن يتعارض دليلان وأهل المدينة يعملون بأحدهما، فنرجح عملهم أم لا؟ نرجح عملهم. فالأقسام الثلاثة الأول كلها ترجح كفة أهل المدينة. أما القسم الرابع هو الذي فيه خلاف، فشيخ الإسلام حصر الخلاف في منطقة ضيقة جدا، صح؟ وباقي المناطق الثلاث هل يمكن أن يختلف عليها أحد؟ لا، وهذا من فضل الله تعالى. الليث بن سعد أرسل إلى الإمام مالك أن الصحابة اختلفوا وفعلهم ليس موحدا، لأنهم خرجوا إلى الأمصار وكل واحد منهم يعني اجتهد في المنطقة التي ذهب إليها بما رأى من أحوال الناس وظروفهم وبما يتلائم مع عيشهم. فدين الله سبحانه وتعالى يصلح لكل الأمصار والأوقات والأزمنة، والفقه واسع. الفقه واسع لماذا؟ لأنه يتعامل مع الحياة الواقعية، ليس مجرد أشياء نظرية توضع في المكتبات ويعلوها الغبار وانتهى الأمر. لا، الفقه شيء يتفاعل مع المجتمع، تجد مسائل وتجد أمور، والشرع يعني الشارع سبحانه وتعالى جعل أدلة كلية وأدلة تفصيلية، أدلة عامة وأدلة خاصة وهكذا، وهذا كله لأجل أن يصلح الدين لكل زمان ومكان، تصلح الشريعة لكل زمان ومكان. ثم انتقلنا بعد ذلك إلى الاستحسان، وقلنا أن هذا هو القسم الرابع، وهو مختلف فيه بعد إجماع أهل المدينة وبعد الإجماع السكوتي وبعد قول الصحابي. وقلنا هو طلب الحسن وهو الجمال، واصطلاحا ينقسم كما ذكر ابن تيمية أيضا إلى قسمين: إما ترجيح أقوى الدليلين والعمل بأقوى الدليلين، وهذا يسمى ترجيح أو استحسان صحيح، هذا ليس فيه خلاف. الأمر الثاني أن يستحسن المجتهد بعقله ورأيه، يعني بمجرد العقل ليس فيها أدلة وهكذا، لكن بمجرد الرأي وهو مجتهد أصلا، يعني بلغ منزلة معينة في الأدلة ودراسة الدين وفهم مقاصد الشريعة، فإذا يعني فكر بعقله ورأى برأيه، ففي الغالب يكون هذا الرأي صوابا، لأنه مبني عن خبرة وتجربة وعلم بالدين وعلم بالشرع، فيصل إلى نتيجة يتوافق معها الشرع. فهذا الاستحسان كما قال شيخ الإسلام باطل. لماذا؟ لأن هذا تشريع من دون الله سبحانه وتعالى، وهذا من أعمل عقله فقط دون النظر في الأدلة. أما من أعمل عقله بعد النظر في الأدلة وبما يوافق الدليل ولا يخالف أحد الأدلة، فهذا استحسان ماذا؟ صحيح. طيب من يدلل؟ قول عمر بن الخطاب لما رأى الناس يصلون صلاة التراويح جماعة قال ماذا؟ نعمة البدعة هي. هذا استحسان أم لا؟ مبني على العقل فقط أم مبني على الأدلة؟ على أصل أن النبي صلى الله عليه وسلم شرع لهم صلاة الجماعة، ثم بعد ذلك خاف أن تفرض عليهم فجلس ولم يخرج لهم. فهذا المحذور لم يعد موجودا في عهد عمر، لأنه انقطع الوحي، لا يمكن أن تفرض عليهم صلاة جديدة أو شرع جديد ونحو ذلك. فثبتت الشريعة وثبتت الأحكام ولا يمكن أن يتغير شيء منها لأن الوحي قد انقطع، فزال المحظور. ففعل النبي صلى الله عليه وسلم، ففعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه هذا الأمر وجمع الناس على إمام واحد. كذلك مسألة هدم الكعبة. هدم الكعبة لما جاء عبد الله بن الزبير وهدم الكعبة وبناها على قواعد إبراهيم وجعل لها بابان يخرج الناس يدخلونها من باب ويخرجونها من باب آخر، امتثالا لقول النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة: لولا حدثان قومك بكفر لهدمت الكعبة. فخاف النبي صلى الله عليه وسلم بسبب حداثة إسلامهم أن يفتنوا عن دينهم،
ويقال هذا الدين لا يحترم المقدسات وهذا الدين يهين أماكن العبادة ونحو ذلك. فلما زال هذا المحظور بموت النبي صلى الله عليه وسلم واستقرار الخلافة واستقرار المسلمين ودخول الناس في الدين من زمن بعيد وقد وقر الإيمان في قلوبهم، زال المحظور صح؟ فكان استحسانا من عبد الله بن الزبير. هذا الاستحسان مبني على دليل شرعي أم من عندي هوى نفسه؟ مبني على دليل شرعي، فهذا استحسان صحيح. هذا استحسان صحيح. فهمنا الفرق؟ الحمد لله. خامسا الاستصحاب، وهو الدليل الخامس من بعد قول الصحابي والإجماع السكوتي وإجماع أهل المدينة. والاستحسان يكون عندنا الاستصحاب. وقلنا أنه في اللغة مأخوذ من الصحبة وهي المقارنة. تقول فلان قرين فلان أي صاحبه والذي يقارنه. واصطلاحا إثبات ما كان ثابتا ونفي ما كان منفيا، يسمى استصحاب الأصل. يعني الأصل مثلا أن الباب مغلق مثلا، الأصل أن السيارة تسير على الطريق وليس على الرصيف مثلا. فلو وجدت علامات مثلا على الرصيف، فهذه العلامات نقول هي لسيارة أم لإنسان؟ فالغالب لإنسان. ما دامت على الرصيف فهي في الغالب لإنسان. إن كانت على الأرض في مكان سير السيارات هي في الغالب لسيارة، صح؟ وهذا يسمى استصحاب. استصحاب يعني طلب الأصل. الأصل ماذا؟ يعني أنا الآن مثلا متوضئ، وبعد ساعة جلست أفكر هل أنا متوضئ أم لا؟ هل أنا متوضئ أم لا؟ الأصل ماذا؟ متوضئ. طيب لو أنا محدث مثلا وبعد ساعة جلست أفكر هل توضأت أم لا؟ هل توضأت أم لا؟ الأصل أني محدث، وهكذا. فهذا هو استصحاب الأصل. فهمنا الاستصحاب؟ قال العلماء الاستصحاب ينقسم إلى أقسام. أولا استصحاب براءة الذمة، وهذا أمر مهم. ما معنى براءة الذمة؟ يعني الأصل أنك مديون أم لا؟ الأصل أنك بريء من قتل دم فلان أم أنك متهم بقتل فلان؟ بريء. وهذا يجعلونه في القوانين الوضعية، وهذا مأخوذ أصلا من الإسلام. يقولون المتهم بريء حتى تثبت إدانته. هذا من أين أخذوه؟ من الإسلام. المتهم بريء ولا يسمى أصلا متهم، لا يسمى أصلا متهم، بل هو بريء. فإثبات الإدانة لابد عليه من دليل. الأصل استصحاب براءة الذمة حتى يأتي الدليل الناقل. كذلك القسم الثاني من الاستصحاب استصحاب العموم، الذي يشرب في آنية الذهب والفضة مثلا. الأصل أن الشرب فيها حلال أم حرام؟ لماذا؟ مع أن الدليل أتى بالأكل. لا تأكلوا في آنية ولا تشربوا في صحافها. فالدليل على الأكل من آنية الذهب والفضة والنهي عن الشرب في صحاف الذهب والفضة. فلو أتى إنسان بإناء وليس صحفا، الصحفة معروفة تكون واسعة وإناء كبير مستدير، أما الإناء قد يكون صغير. فلو أتى إنسان بإناء صغير وأراد أن يشرب من فضة نقول له ماذا؟ لا حرام. لماذا؟ استصحاب العموم، ما دام أنه قد نهى فهذا عام. كذلك استصحاب العمل بالدليل حتى يأتي الناسخ. لو ذكرت لك دليلا هل تقول لي مباشرة بدون أن تفكر ربما كان هذا الدليل منسوخ فأنا لن أعمل بهذا الحكم حتى يتبين لي أن هذا الدليل ليس بمنسوخ؟ أو تقول سأعمل به حتى يتبين لي أنه منسوخ؟ ستقول ماذا؟ الأول أم الثاني؟ الثاني. لو أتاك دليل الآن قلت لك قال الله تعالى كذا أو قال النبي صلى الله عليه وسلم كذا والحكم هذا ينبغي أن تطبقه الآن، ماذا تقول؟ تقول سأنتظر حتى أتأكد أن هذا الدليل غير منسوخ، أم تقول سأمتثل وإن تبين لي أنه منسوخ سأترك هذا الامتثال؟ يعني الأصل أن تفعل حتى يأتي الدليل الذي يمنعك عن الفعل، أم الأصل أن تنتظر حتى تتأكد من أن هذا الدليل غير منسوخ؟
لا، الأصل أن تمتثل. الأصل أن تمتثل. هل الأصل أن الآية منسوخة أم الأصل أن الآية محكمة؟ محكمة، هذا هو الأصل. وإلا لبطل القرآن، لبطل الدين كله. يعني الأصل أن الدليل هذا، الأصل أن الدليل هذا محكم يعمل به وليس بمنسوخ. الذي يأتي يقول أنه منسوخ يطالب بالدليل، لابد أن يأتي بدليل. كذلك استصحاب الحكم المأخوذ من الإجماع. يعني ما دام المسألة فيها إجماع، إذن سنعمل بهذه المسألة حتى يتبين وجود خلاف لهذا الإجماع قبل انقراض عصر هؤلاء المجمعين. يعني مثلا أنا بلغني مثلا أن المسلمون أجمعوا على مثلا جواز المسح على الخفين، هذا من السنة، لكن لم يرد دليل مثلا عندي، مجرد الإجماع فقط. فهل أعمل بموجب هذا الإجماع أم أنتظر؟ أحسنت، أعمل. يعني هذا يسمى استصحاب الأصل. الأصل أنهم أجمعوا، إذن الأصل أنه لم يخالفهم أحد، حتى يأتي من يخالف ثم ننظر ونتأكد ونبحث ونرى ماذا يمكن أن نصنع. لكن الأصل أن نعمل بما بلغنا أنه إجماع ولم نعلم له مخالف. قبل انقراض العصر ها؟ قبل انقراض العصر قبل انقراض يعني ذهاب العصر. يعني انتهى مثلا عصر الشيخ الألباني، مات رحمه الله. يعني مثلا أولادك مثلا بإذن الله، هل أدركوا عصر مثلا ابن باز والعثيمين والألباني ونحو ذلك؟ لا، فانقرض عصرهم مثلا. فالأئمة المجتهدون أجمعوا مثلا في عهد الألباني أو ابن باز والعثيمين والجبرين ونحو ذلك على مسألة معينة، فبلغت ولدك، فيعمل أم ينتظر حتى يظهر هل خالف أحد أم لا؟ يعمل. جميل. فإن تبين له أن أحدهم قد خالف أو جاء أحد من الأئمة الآخرين غير هؤلاء الذين سميناهم وخالف في حياتهم ولم يردوا عليه ومات الجميع، فهذا الإجماع الآن أصبح ليس الإجماع، لأنه وجد من خالفهم في حياتهم ولم يردوا عليه، تبين أن هذا خلاف سائر وهم يعرفون أن هذه المسألة فيها خلاف. ولكن أكثرهم إذا اجتمعوا خلاص ما في مشكلة. لا نقول أكثرهم، لابد من كلهم. إذا خالف أحدهم لا تسمى مسألة إجماعية، تسمى مسألة خلافية. هذا طبعا في المسائل الجديدة، لكن المسائل التي كانت موجودة من عهد الصحابة خلاص يعني هي خلافية، ستبقى خلافية، لأنه يسعنا ما وسع الصحابة. إذا كان الصحابة اختلفوا هل سنجتمع نحن مثلا على هذه المسألة عموما؟ لا. إذا هذا يكون فيه سعة، تجتهد وتحاول تبحث عن الدليل وتحاول تنظر أي الأقوال أقرب إلى الحق فيما تعلم، تجتهد وتتبع هذا الأمر. وغيرك لو سلك طريقا آخر غيرك، لكن اختلف الصحابة ووقع الآخر منهم في هذا الأمر، فلا تنكر عليه. لماذا؟ لأن الصحابة قد اختلفوا وأنت وهو من باب أولى، فلا حرج. لكن لو هي مسألة إجماعية وخالف تنكر عليه أم لا؟ تنكر. لو هي مسألة لا يجوز فيها الخلاف، ليس الخلاف فيها خلافا سائغا بل هو خلاف غير سائغ، تنكر عليه أم لا؟ لا تنكر. ولا تنكر؟ لا تنكر، يعني خلاف غير سائغ تنكر، صح ولا لا؟ غير سائغ بمعنى اجتمعوا وماتوا بعدين جاءوا ويخالفوا. لا، خلاف غير سائغ يعني لم يتفقوا أصلا، لم يتفقوا أصلا. خلاف غير سائغ يعني اختلفوا وهذا الخلاف سائغ، لكن خلاف غير سائغ بمعنى خرج إنسان وليس هو من العلماء وليس كذلك وقال مثلا أن الشيعة هؤلاء مذهب خامس من المذاهب الفقهية وهم مثل المسلمين في كل شيء ويمكن الإنسان أن يتشيع. هذا خلاف سائغ أم خلاف غير سائغ؟ غير سائغ. فهمت؟ جميل. ثم بعد ذلك وهو المصدر السادس من مصادر الأدلة المختلف فيها المصالح المرسلة،
وبينا أن المصلحة هي المنفعة، وهي 3 أنواع: إما مرسلة أي مطلقة، أي لم يشهد لها الشارع باعتبار ولا بإلغاء. قلنا تنقسم إلى معتبرة التي شهد لها الشارع. شيخ وقفت عند رقم 6 المصالح المرسلة وما كملت. طيب المصالح المرسلة اكتب جمع مصلحة. ولغة المنفعة، وهي 3 أنواع: النوع الأول معتبرة، مصالح معتبرة. تذكرون لما أخذنا الحاجات الضرورية والحاجات التحسينية والحاجات الحاجية، تذكرون ذلك؟ هذه مصالح معتبرة أم لا؟ نعم معتبرة، يعني أن تأكل، أن تشرب، أن تنام، هذه أشياء مصلحة لك واعتبرها الشارع، أم اعتبر أنها ليست مصلحة؟ لا، اعتبر أنها مصلحة وهي من حاجة الإنسان. هذا القسم الأول من المصالح، أن تكون مصالح معتبرة، يعني الشارع اعتبرها لم يهدرها. الأمر الثاني المصالح الملغاة التي ألغاها الشارع ولم يعتبرها لأنها تصادم الدليل. المصالح الملغاة، ملغاة، ميم لام غين ألف تاء مربوطة، مصالح ملغاة. لماذا؟ لأنها تصادم الدليل، تخالف أو تصادم أو تعارض، كل هذه معاني للمصادمة، لأنها تصادم الدليل. مثال مثلا كفارة جماع نهار رمضان. يعني مثلا الغني مثلا بدلا من أن يعتق رقبة يصوم مثلا، يقول أنا سأصوم بدلا أن أعتق رقبة أصوم 60 يوما مثلا. لماذا؟ لأني سأخسر أموال مثلا، فأصوم أحسن ببلاش، لن أدفع شيء. فهي من مصلحته أم لا؟ لكن هذه المصلحة اعتبرها الشرع أم ألغاها؟ هي مصلحة غير معتبرة. النساء مثلا اللائي يعترضن على زواج أزواجهن عليهن، من مصلحة المرأة ألا يتزوج زوجها عليها أم لا؟ من مصلحتها، صح؟ طيب هذه المصلحة معتبرة أم مهدرة؟ مهدرة. جميل، مهدرة، إلا في حالة واحدة فقط. ما هي؟ عادل ممكن أن نقول الاشتراط، نعم، أو في ماذا؟ في أن يكون الجمع بين أحسنت قريبات الزوجة كالأخت والعمة والخالة ونحو ذلك. هذه المضرة الآن ستفضي إلى قطيعة رحم، صح؟ فأصبحت مضرة معتبرة أم لا؟ أصبحت معتبرة، فالشرع اعتبرها بعد أن كانت مهدرة اعتبرها. الأمر الثالث مصالح لم يشهد لها الشرع بالاعتبار أو الإلغاء. مصالح لم يشهد لها الشرع بالاعتبار أو الإلغاء. وطبعا يعني هي بشروط، يعني تحتاج إلى شروط وقيود معينة. مصالح مرسلة يسمونها مرسلة، يعني غير مقيدة. مصالح مرسلة لم يعتبرها الشرع ولم يهدرها، فهذه فيها اجتهاد، يعني فيها خلاف. سأكمل لكم الشيء السابع، وبذلك نكون قد انتهينا من المنهج المقرر. فدقيقتين فقط وننتهي بإذن الله.
الأمر السابع شرع من قبلنا. يعني عندنا الإجماع، عندنا قول الصحابة والإجماع السكوتي وإجماع أهل المدينة، الاستحسان، الاستصحاب، المصالح المرسلة، شرع من قبلنا. يعني شرع اليهود والنصارى مثلا، هل نلزم به أم لا؟ لا تجيب مباشرة، لا تجيب مباشرة، خاصة إن كنت لا تعلم. هذا من الكلام على الله بغير علم. كنت لا تعلم لا تجيب، اسكت، اسمع ثم تعلمها. فيها تفصيل، مسألة تنقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول أن يخالف شرعنا، يعني شرع من قبلنا خالف شرعنا. يعني عند اليهود مثلا إذا سقط البول على ثوب أحدهم يقص بالمقص مثلا، لا يغسل، فهذا يخالف شرعنا أم لا؟ يخالف، فنأخذ به أم لا؟ لا نأخذ به. القسم الثاني أن يوافق شرعنا. لو وافق شرعنا نأخذ به لأنه شرع عليهم، أم نأخذ به لأنه شرعنا وهم موافقون فيه؟ شرعنا وهم موافقون فيه، فلا نأخذه بسببهم، نأخذه لأن الله أوجبه علينا في شرعنا. هذا القسم الثاني. القسم الثالث أن يسكت عنه، يسكت عنه، وهذا فيه خلاف، هل هو حجة أم لا؟ حجة أم لا؟ حجة أم لا؟ الراجح أنه حجة إذا سكت عنه، لقوله تعالى لقد كان في قصصهم عبرة ما كان حديثا يفترى. كذلك قوله تعالى فبهداهم اقتدي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.